وبعد غياب كتير قعد شهرين، وده طبعا لاني يأست من القناة. هنرجع مع بعض بأمر الله للوصفة الجبارة الجميلة دي لكل محبين البسكوت الصحي او الاكل الصحي. هنعمل مع بعض النهاردة بسكوت الشوفان الجميل المقرمش ده، حاجة جميلة جدا وطعمه رائع جدا جدا. وقبل ما نبدأ مع بعض الفيديو بتاعنا، اتمنى تشوفوا قناتي الجميلة بسمة يونس. عشان الصيف بيحتاج ايس كريم، النهارده هنعمل 8 انواع مختلفة من الايس كريم. الايس كريم بجد هيشرفك قدام ضيوفك. ما تنسوش تقولوا لي في الكومنتات ايه اكتر طعم عجبكم، وبعتوا لي صور الايس كريم بعد ما تعملوه عشان احطها لكم في اخر فيديوهاتي. هسيب لكم لينك الجروب الفيسبوك في صندوق الوصف. ويلا بينا نبدأ ونشوف الأطعمة مع بعض. ودي كانت قناتي الجميلة بسمة يونس، انا هسيب لكم اللينك بتاعها تحت الفيديو في اول تعليق مثبت، اتمنى تروحوا عندها. قناتها جميلة جدا جدا، وهي جميلة جدا ووصفاتها رائعة وتحفة قوي. بينا علشان نقول مع بعض المقادير بتاعتنا. اول حاجة انا معايا 100 جرام من دقيق القمح الكامل. تمام، ده دقيق قمح كامل اللي هو ده، اي نوع حضرتك حباه، دقيق قمح كامل. تمام كده. وكمان معايا 40 جرام من السكر البني. تمام. وكمان معايا 100 جرام من الشوفان ده انا طحنت منه شويه، اللي هو نخالة الشوفان الحبيبات ده اديته، ممكن تديله طحنه كده في الكبه وشويه ايه مش مطحون، بيبقى طعمه حلو. ده كان عندي نخالة شوفان زي ده، هو الشوفان، ولكن طحنته شويه في الكبه. تمام، يعني باخد يعني قولي مثلا 50 جرام مطحون و50 جرام ايه سايباهم كده حبيبات، وهو الشكل ده. معايا كمان 50 جرام من الزبدة الحيواني، وكمان معايا 4 معالق من الحليب، ونص معلقة من بيكنج صودا، ومعلقتين من العسل النحل. ده كان كمان عندي عسل سدر جبلي، حطيت عليه معلقتين، صحي جدا. اول حاجة نزلت بالزبدة وكمان السكر زي ما حضراتكم شايفين كده، واديته تقليبة. بعد كده نزلت بدقيق القمح الكامل، وكمان الشوفان بتاعنا زي ما قلت لحضراتكم، حاطه 50 جرام مطحون و50 جرام، يعني 50 جرام مجروش و50 جرام سايباه زي ما هو، واديته تقليبه زي ما حضراتكم شايفين كده بالظبط. تمام. وكمان معايا هنا ربع معلقه بيكنج صودا، اللي هي بيكنج صودا البيكربونات الصوديوم. تمام كده. وكمان نزلت باربع معالق الحليب، وبعد كده معلقتين العسل. اهو العسل هتلاقيه غامق شويه، كمان ده عسل سدر جبلي. كمان دي حاجه صحيه جدا. تمام كده. وحطيت كمان رشة ملح. تمام. هعجن بقى المقادير بتاعتي. المقادير بتاعتي دي مظبوطة جدا، لو لقيتيها ان هي طرية معاكي سنة ممكن تزودي شوية من دي القمح الكامل، او شوية من الشوفان المجروش، او الحبيبات. بعد كده انا معايا الكيس ده، كيس من اكياس التلاجة. قطعته كده من تحت وقصيته بالمقص وفردته. وبعد كده هفرد معايا عليه العجينة بتاعتنا او البسكوت بتاعنا. تمام كده. هجيب كمان كيس، انا حاطه كيس تحت، وهجيب كمان كيس كمان اهو وفتحته زي ما حضراتكم شايفين كده، قطعته من تحت ورحت فتحاه بالمقص. وبعد كده بجيب معايا النشابة وبفرد زي ما حضراتكم شايفين كده. بفرده لحد لما يكون السمك بتاعه انا مخلياه مقرمش كرانش كده، زي ما حضراتكم سمعتم في اول الفيديو القرمشه بتاعته. يعني خليت حوالي سنتي ونص. طبعا جود وجمانة قاعدين مستنيين البسكوت وعايزين يساعدوا معايا. الحقيقه كانوا بيساعدوا معايا، بياخدوا منه البسكوت وبيحطوه على الايه على الصينيه. قطعته باي قطاعه حضرتك حباها، حتى لو ما عندكيش قطاعه ممكن تقطعي بكوبايه ازاز عاديه خالص. تمام كده. في الوقت ده انا كنت مشغله فرن على درجه حراره 160. تمام كده. بصوا اهو السمك بتاعي ده، حابه تعمليه اتخن من كده اوكي، مش حابه السمك ده حلو قوي، مقرمش قوي قوي قوي، وطعمه حلو قوي كمان زي ما حضرتك سمعتيه في اول الفيديو. طبعا انا حطيت ورق زبده، ولازم يتحط ورق زبده لان انا حطيته على صينيه عاديه هوريها لكم. جيت اطلعه كان بيتكسر معايا، فضروري ورق زبده. تمام كده. وطبعا دي جمانة قاعدين بيساعدوا. بعد كده ابتديت الم تاني العجينة بتاعتي، وابتديت ان انا المها واقطعها بنفس التقطيع بالظبط. معايا هنا اللي هو العصيان بتاعت الشيش طاووق. لازم اعملها زي ما حضراتكم شايفين كده علشان ما يقبش معايا البسكوت وهو في الفرن. دخلته فرن على درجة حرارة 160، قعد معايا 20 دقيقة بالظبط. تمام.
بعد لما خرج، مشغله طبعا من تحت ومن فوق. سامعين صوت الخرفشه بتاعته او صوت القرمشه بتاعته. اتحدى بالوصف دي اي حد يعملها وتعجبه، بجد هتعجبكم جدا جدا، افضل من البسكوت بتاع بره بكتير جدا. وعمل معايا الكميه ديت، عملت معايا 50 قطعه من البسكوت الصحي بنفس السمك اللي انا عاملاه في الفيديو ده. تمام كده. اتمنى في نهايه الفيديو يكون نال اعجاب حضراتكم. طبعا انا العلبه دي كانت معايا كان فيها شوكليت، تمام. فبحفظ فيها البسكوت، لو قعد فتره كبيره هيفضل مقرمش زي ما هو. طبعا دي الصينيه اهو اللي انا قلت لحضراتكم ما حطيتش فيها ورق زبده، بقيت اخرجها براحه لانه كان بيتكسر معايا. تمام كده. وزي ما قلت لحضراتكم بحتفظ بيه في العلبه الصفيح دي، كان جالي فيها شوكليت وهديه، وبيفضل معايا لاكتر وقت ممكن. وعايزه في النهايه اسمعكم صوت القرمشه والخرفشه بتاعته. سامعين الصوت واللون؟ حاجه صحيه وحاجه جميله، والطعم رائع جدا. واتمنى في نهايه الفيديو يكون نال اعجاب حضراتكم. من فضلكم لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والشير. دمتم في رعايه الله.